رجعت الشتوية ورجعت المدارس ورجعت المعارك اليومية مع أولادنا بقلب البيت يعملوا ال homework. اليوم بمناسبة شهر أكتوبر، شهر التوعية باضطراب صعوبات التعلم واضطراب تشتت الانتباه فرط النشاط، رح كون معكم أنا دكتور هدى شعبان بسلسلة من الفيديوهات أعطيكم فيها tips صغيرة مباشرة تقدروا تستخدموها حتى تحافظوا على النشاط اللي بفوت فيها ابننا على المدرسة مع بداية العام الدراسي. ما تنسوا، الولد مثل السمك اللي بقلب المي. أنا ممكن ساعد هيدي السمكة وممكن جيب لها مدرس خصوصي أو أعطي دروس خصوصية وحطها بعلاجات مختلفة، ولكن إذا المي كانت غير صحية رح ضلني عاني ورح ضلني واجه الصعوبات وهو رح يضل واجه الصعوبات. لكن أنا بدي غير المي، بدي غير البيئة من خلال tips رح أعطيكم إياها خلال هيدا الشهر. كونوا معي، شاركوا الفيديو، احفظوا الفيديو تيوصلكم السلسلة كليتها، شاركوها مع الآباء والأمهات اللي بتعرفوا أنه ممكن يستفيدوا منها. ما تنسوا تحطوا لي بالكومنتات شو أكتر مشكلة بدأتوا تواجهوها بهيدي السنة الدراسية.